الحمد لله. الحمد لله أتم النعمة على الأمة وأكمل لها دينها وآتى الحكمة أهلها وتمم بمحمد مكارم الأخلاق كلها. وأشهد أن لا إله إلا الله ربي وحده لا شريك له، شهادة نستظل بظلها ونحيا ونموت عليها ونلقى الله بها. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، دعا وكل نواحي الأرض مجدبة مغبرة، فإذا الغبراء خضراء أتى جموع الطغيان ففلها، وليوث الأوثان فأذلها، وعقد الشرك فحلها، ودواعي الفرقة فشلها، وأحقاد القلوب فسلها. بشر الأمة وأنذرها ودلها وسقاها بوابل أخلاق القرآن وعلها وحداها، لعلها تعض عليها ولعلها فإن حادت فواهل لها ومن لها. وبشرها بالمهدي في آخر أمرها وقال لها: يبعث المهدي على اختلاف من الناس وزلازل، فطوبى لها قد أظلها زمانه وأطلها. صلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأنصاره، صلاة دائمة إلى يوم تضع كل ذات حمل حملها. صلى عليك الله يا خير الورى تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى، يا خير مبعوث بخير رسالة للناس، يا خير الأنام وأطهرا. نفديك بالأرواح وهي رخيصة، ودماؤنا عليك سيلا تفجرا، ودماؤنا سيلا عليك تفجرا. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت، وتضع كل ذات حمل حملها، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. قال الله: وهم قالوا. قال الله عز وجل عن المهدي عليه السلام: وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها. ويخرج علينا في القنوات والصحف من يقول أن المهدي عليه السلام ليس له وجود ولا له آثار ولا أحاديث، وأنه استراتيجيات دول أخرى. أيها الناس، إن الواقع الذي نعيشه أخبر عنه الرسول صلى الله عليه وسلم، وأخبر أن المخرج من هذه الفتنة سيكون برجل يقال له المهدي، يخرج في آخر الزمان من آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، يرفع عن الأمة هذا الوباء الذي تعيشه في هذه الأيام. لا يخفى عليكم أن هموم أمتنا اليوم في شتات، أمة مطعونة في الظهر أقصى الطعنات، بعضها يحتمل الهم وجل في سبات، هدف لكل رام، غرض لكل طاع، أحزانها عويل وبكاء، وأفراحها تصدية ومكاء. قتل بعضها بعضا، وسطى بعضها على بعض، تقطعت طرقها، وقصفت عمائرها ومساكنها، ونخست أسواقها، وأفلست متاجرها. اهتبل العدو غيبتها، فنفض عيبتها، وأهان شيبتها، ووقف لها بكل مرصد ليغتال قوتها التي تسود العالم بها. كل ذلك عبر أشخاص باعوا دينهم بعرض من الدنيا، يلبسون لباس الضأن من اللين على قلوب الذئاب. قد هيئوا لهم وسائل خسيسة قذرة تدمر الأخلاق وتقلب الحقائق وتمزق من التاريخ الوثائق. تبيع الدين بالدنيا فلا تلقى بذا بأسا، وقد دفنت شهامتها وقيل لأمها تعسى. يقوم عليها معتل مأجور، مختل طرطور، على الخبث مأطور، قن يستطيب الصن، يجري
من الخبث على نسق ومن السفه في غسق يملي عليه إبليس وهو له وزير، إياه يسترئي ويستشير لقيط لقطاء الغرب الأقصى خلاف آية فرعون مع موسى. فرعون التقط موسى عسى أن ينفعه أو يتخذه ولدا فكان له عدوا وحزنا. أما هذا القن فالتقطه الغرب فكان لدينه وأهله وجيرانه عدوا وحزنا. يفاجئنا في هذه الأيام أحد الأمراء على القناة وتتابعه الوسائل والقناة لينكر من المهدي من يوطئ له القرار كفيل تمخض ثم أتى بفار. ثم حلل المحللون من بعده والكتاب والمثقفون قوله فأنكروا المعروف وعرفوا المنكر ودبجوا صحفهم بأقبح الرزايا وأبطلوا الأحاديث والآثار والرواية، فأنكروا المهدي بالكلية وأبطلوا العقيدة المهدية. أقول يا ابن سلمان، يا ابن سلمان، لا تأخذ الحدى بالحدى ولا تأخذ الضلالة بالهدى، واترك للأمة ذاك مولودها الذي بشر به الرسول صلى الله عليه وسلم وأمره قد بدا. ألا يا ذا الذي أشعل نارها وأوارها وسن من الباطل سننها وأركانها، اعلم أن النار تحرق من وطاها وأذكاها ولظاها وسجاها. واقرأ إن شئت في ذلك قوله ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. سرت في قومك كسيرة فرعون في قومه فاستخف قومه فأطاعوه، إنهم كانوا قوما فاسقين. وما فعلت الذي فعلت ولا قلت الذي قلت إلا لتتوجه للقبلة التي تتوجه لها وتخطب على الدرجة التي تخطب عليها وتطلب رضاها عنك وودها. تلمح لطرامب مستخذيا أن اجعلني ملكا أكن لك عبدا وأعينوني بقوة أجعل بينكم وبين من يوطئون للمهدي ردما وأوسعهم شبها وتلفيقا وهدما وقصفا وتدميرا وهدما. رشحوه لتغريب وتفنيد واستنشدوه سفيه النفس مضطربا مستغرب المتن مجهول الأسانيد، ولولا الشعير ما نهقت الحمير. فيا عزما وحزما وانطلاقا إلى نيل الوظائف والحطام كذبان على سقط تداعت ترنم أو تغرد بالهيام. اترك الأمة في حالها، الأمة معلولة قد كثرت فيها الدماء وتغيرت أوضاعها وتغير حالها، واليوم الناس يقتاتون على الفتات ولم يبق لهم إلا قليل صبر يلجؤون فيه إلى الله أن اخرجنا مما نحن فيه، ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. في سلسلة من المكر والدهاء أنكر هؤلاء ظهور المهدي عليه السلام وساعدهم على ذلك بعض الكتاب من الغوغاء والدهماء، مع أن الأمة تستقبل هذا الحدث العظيم وتتهيأ لهذا الظهور الكبير في هذه الأيام الداجيات مع تسارع الأحداث وتراكم المصائب والمدلهمات. إذن دعونا ننظر إلى أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وننظر من هذا هو المهدي الذي بشر به رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: أبشركم بالمهدي يبعث على حين اختلاف من الناس وزلازل، فأبشروا سيظهر بشرى الرسول في المواطن وينهض منكم قاطن إثر ضاعن نثير دفين العز من كل كامن على رغم الخيشوم العدو المشاحن، ونسمو بأخلاق القرآن ونرتدي رداء من العليا صافي المحاسن، نجدد رسم الدين بعد اندثاره ونرفع من بنيانه المتطامن، ونرعى رياض العز من كل غارة ونترك للبيقور مرعى الدواجن، وجاء الربيع وفجر بدا سخي الشعاع عميم الجدى، فكل على ضوئه زغردا، ألا إن ظهور المهدي حق
فاسبق إليه كل من سبق. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى تملأ الأرض ظلما وعدوانا، ثم يخرج رجل من عترتي أو من أهل بيتي من يملأها قسطا وعدلا كما ملئت ظلما وعدوانا. يحثي المال حثيا ولا يعده عدا، يفتح الله له فتوحا فلا يبقى على وجه الأرض إلا من يقول لا إله إلا الله، يعمل بسنتي وينزل الله له البركة من السماء وتخرج له الأرض بركتها. هو رجل من عترتي يقاتل على سنتي كما قاتلت أنا على الوحي، يملأ الأرض عدلا ويفيض المال فيضا، يحبه ساكن السماء وساكن الأرض، وترسل السماء قطرها وتخرج الأرض نباتها، لا تمسك منه شيئا. يلتفت المهدي وقد نزل عيسى بن مريم عليه السلام كأنما يقطر من شعره الماء، فيقول المهدي: تقدم، فيقول عيسى: إنما أقيمت الصلاة لك، فيصلي خلف رجل من ولدي. هذه أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. ويقول صلى الله عليه وسلم: بل منا من يختم الله به الدين كما فتحه بنا، يرضى عنه ساكن السماء وساكن الأرض، يرضى في خلافته أهل الأرض وأهل السماء والطير في الجو. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: عند الفساد والجور وسفك الدماء وكثرة القتل والهرج، يقول: فعند ذلك ينادي مناد من السماء: يا أيها الناس، إن الله عز وجل قد قطع عنكم مدة الجبارين والمنافقين وأشياعهم وأتباعهم، وولاكم خير أمة محمد صلى الله عليه وسلم، فالحقوا به بمكة فإنه المهدي يستخرج الكنوز ويفتح مدائن الشرك. وقال جعفر بن السيار الشامي: قال: يبلغ رد المهدي المظالم حتى لو كان تحت ضرس إنسان شيء انتزعه حتى يرده. وقال أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه عن المهدي: يمده الله ب3,000 من الملائكة يضربون وجوه من خالفه وأدبارهم. وقال ابن عباس رضي الله عنه: يبعث الله منا أهل البيت غلاما شابا حدثا لم تلبسه الفتن ولم يلبسها، يقيم أمر هذه الأمة كما فتح الله هذا الأمر بنا، فأرجو أن يختمه الله بنا. وقال الإمام محمد الباقر بن علي بن الحسين رضي الله عنهم جميعا: إذا قام مهدينا أهل البيت قسم بالسوية وعدل في الرعية، فمن أطاعه فقد أطاع الله، ومن عصاه فقد عصى الله، وإنما سمي المهدي لأنه يهدى إلى أمر خفي. وعن كعب قال: إني لأجد المهدي مكتوبا في أسفار الأنبياء ما في حكمه ظلم ولا عنت. وعن الحارث بن المغيرة النضري قال: قلت لأبي عبد الله الحسين بن علي عليهما السلام: بأي شيء يعرف الإمام المهدي؟ قال: بالسكينة والوقار. قلت: وبأي شيء؟ قال: بمعرفة الحلال والحرام وبحاجة الناس إليه ولا يحتاج إلى أحد. وعن أبي عبد الله الحسين بن علي رضي الله عنه أنه قال: لو قام المهدي لأنكره الناس. وعن محمد بن علي بن الحسين أنه قال: يكون هذا الأمر في أصغرنا سنا وأجملنا ذكرا، ويورثه الله علما ولا يكله إلى نفسه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يرضى عنه ساكن السماء وساكن الأرض، لا تدخر الأرض من بذرها شيئا إلا أخرجته، ولا السماء من قطرها شيئا إلا صبه الله عليهم مدرارا، يعيش فيهم 7 سنين أو 8 أو 9، تتمنى الأحياء الأموات مما صنع الله عز وجل بأهل الأرض من خيره. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: يبعث الله عز وجل رجلا من عترة الرسول صلى الله عليه وسلم، فيرد الله تعالى إلى الناس ألفتهم ونعمتهم وخاصتهم وبزارتهم. وقال أمير المؤمنين رضي الله عنه: هو رجل من عترتي يقوم بالحق ويعمل به. وقال أيضا: إذا نادى مناد من السماء أن الحق في آل محمد، فعند ذلك يظهر المهدي على أفواه الناس ويشربون ذكره فلا يكون لهم ذكر غيره. وقال صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتموه فبايعوه ولو حبوا على الثلج، فإنه خليفة الله المهدي.
وحين تندلع الفتنة وتشتد يقول أمير المؤمنين رضي الله عنه علي بن أبي طالب: ثم يخرج رجل من عترة النبي صلى الله عليه وسلم يصلح الله على يديه أمرهم. وقال صلى الله عليه وسلم: يكون عند انقطاع من الزمان وظهور من الفتن رجل يقال له المهدي عطاؤه هينا. قيل يوما عند حذيفة بن اليمان رضي الله عنه: قد خرج يعني المهدي، فقال: لقد أفلحتم إن خرج وأصحاب محمد بينكم، إنه لا يخرج حتى لا يكون غائب أحب إلى الناس منه مما يلقون من الشر. وقال صلى الله عليه وسلم: يملك رجل من أهل بيتي تجري الملاحم على يديه ويظهر الإسلام لا يخلف الله وعده وهو سريع الحساب. وعن قتادة قال: يجاء إلى المهدي في بيته والناس في فتنة تهراق فيها الدماء، فيقال له: قم علينا، فيأبى حتى يخوف بالقتل، فإذا خوف بالقتل قام عليهم فلا يهراق بسببه محجمة دم. وعن الحسين بن علي رضي الله عنهما قال: لا يكون الأمر الذي ينتظرونه، يعني ظهور المهدي عليه السلام، حتى يتبرأ بعضكم من بعض ويشهد بعضكم على بعض بالكفر ويلعن بعضكم بعضا. فقلت: ما في ذلك الزمان من خير يا ابن بنت رسول الله؟ فقال عليه السلام: الخير كله في ذلك الزمان، يخرج المهدي فيرفع ذلك كله. وعن محمد الباقر عليه السلام رضي الله عنه قال: لا يظهر المهدي إلا على خوف شديد من الناس وزلازل وفتنة وبلاء يصيب الناس وطاعون قبل ذلك وسيف قاطع في العرب واختلاف شديد في الناس وتشتت في دينهم وتغير في حالهم، حتى يتمنى المتمني الموت صباح مساء من عظم ما يرى من كلب الناس وأكل بعضهم بعضا. فخروجه عليه السلام إذا خرج يخرج عند اليأس والقنوط من أن يرى فرجا، فيا طوبى لمن أدركه وكان من أنصاره، والويل ثم الويل لمن خالفه وكان وخالف أمره. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يعوذ عائذ بالبيت فيبعث إليه بعث، فإذا كانوا ببيداء من الأرض خسف بهم، وهذا العائذ هو المهدي عليه السلام. وفي رواية أخرى: العجب أن أناسا من أمتي يؤمون بالبيت برجل من قريش قد لجأ بالبيت حتى إذا كانوا بالبيداء خسف بهم. والبيداء هي صحراء المدينة، وهي اليوم الصحراء التي بعد ذي الحليفة بما تسمى بأبيار علي من بعد الميقات. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يبايع للمهدي بين الركن والمقام، ثم يخرج متوجها إلى الشام، وجبريل على مقدمته وميكائيل على ساقته، يفرح به أهل السماء وأهل الأرض والطير والوحوش والحيتان في البحر، وتزيد المياه في دولته وتمد الأنهار وتضعف الأرض أكلها ويستخرج الكنوز. وقال: وتخرج الأرض له أفلاذ كبدها أمثال الأسطوان، والأسطوان هي البراميل والصهاريج والحاويات النفطية، مما يعني أن النفط سيكون في عهد المهدي وهو يستخرجه أيضا. ومن إعجاز الله فيه أن الله سيصلحه في ليلة واحدة، كما أخبر الرسول صلى الله عليه وسلم، أن يوفقه ويلهمه ويزيده هداية ويهديه لإصلاح الأمة وإدارة الدولة بعد أن لم يكن كذلك. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: لن تهلك أمة أنا أولها ومهديها وسطها والمسيح ابن مريم آخرها. وقال: المهدي طاووس أهل الجنة. وقال: نحن 7 بنو عبد المطلب سادات أهل الجنة، أنا وأخي علي وعمي حمزة وجعفر والحسن والحسين والمهدي. وعن محمد بن علي رضي الله عنهم: يفتح الله تعالى للمهدي أرض الحجاز ويستخرج من كان في السجن من بني هاشم، وتنزل الرايات السود الكوفة فتبعث بالبيعة إلى المهدي، ويبعث المهدي جنوده في الآفاق ويميت الجور وأهله وتستقيم له البلدان، ويفتح الله على يديه القسطنطينية والديلم والهند ورومية والبيت الأبيض وغير ذلك من الفتوحات العظيمة. وعن كعب قال: قال قتادة: المهدي خير الناس
أهل نصرته وبيعته من أهل كوفان، وضع بين قوسين واليمن. المهدي أهل نصرته، خير الناس أهل نصرته وبيعته من أهل كوفان واليمن وأبدال الشام، مقدمته جبريل وساقته ميكائيل، محبوب في الخلائق، يطفئ الله تعالى به الفتنة العمياء، وتأمن الأرض، تعطي الأرض زكاتها والسماء بركاتها. وقال صلى الله عليه وسلم: لو لم يبق من الدنيا إلا يوم واحد لبعث الله فيه رجلا اسمه اسمي واسم أبيه اسم أبي وخلقه خلقي، يكنى أبا عبد الله، يبايع له الناس بين الركن والمقام. إنه المهدي عليه السلام، إنه محمد بن عبد الله القرشي الهاشمي، حفيد رسول الله صلى الله عليه وسلم. نظر علي إلى الحسن عليهما السلام فقال: إن ابني هذا سيد كما سماه الرسول صلى الله عليه وسلم، سيخرج من صلبه رجل باسم نبيكم. وفي رواية أخرى أنه نظر إلى الحسين، وفي رواية أنه قال: يا فاطمة والذي بعثني بالحق نبيا، إن منهما مهدي هذه الأمة. هذا هو المهدي محمد بن عبد الله، من يشبه رسول الله صلى الله عليه وسلم في الخلق ولا يشبهه في الخلق. هذا التقي النقي الصادق الأمين، سلام الله عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا، سليل النبوة والشرف والعزة القعصاء والشرف، من قال الله فيهم واتصف: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. الإمام المهدي عليه السلام خاتم الأولياء كما كان جده رسول الله صلى الله عليه وسلم، خاتم الأنبياء، إنه من بيت الأكرمين، من الأكرمين البيض، من آل هاشم، له أنجم في ذروة المجد تزهر، وإنا متى نفخر عليهم يكن لنا بأحمد مجد لا يرام ومفخر. وحمزة منا رأس كل شهادة تعد، ومنا ذو الجناحين جعفر، ومنا علي سيد الناس كلهم وقائدهم بعد النبي مبشر، وإنا خصصنا بالمودة دونهم، وإنا لنا الفضل الذي ليس ينكر. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. هذا هو الإمام المهدي الذي قال فيه الرسول صلى الله عليه وسلم، وقال في أهل البيت: إني تارك فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي، كتاب الله وعترتي أهل بيتي، ورواية كتاب الله وسنتي، وإنهما لن يفترقا حتى يردا علي الحوض. المهدي ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ريحانة الأنوف الشم وخبيئة الجيب والكم، دليلنا الهادي في بهيم الدياجي، تاج الهامة، حامي الدين باليراع واللسان والصمصامة، من أحسب أنه من آل البيت الخضارمة، خضارمة شم الأنوف جهابذ، جحاجحة بيض الوجوه عنابس، بهاليل أقمار قداميس، سمح خشومهم للمكرمات فهارس، فلو بلغ المجد السماء لأصبحت أناملهم للفرقدين تلامس. هذا هو الإمام المهدي، لمن قال عنه أنه استراتيجية أو خرافة أو أنه من وضع الوضاعين. هذه أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، وخاصة في زمننا هذا، فإن مخرج الأمة كلها وهذه الفتن كلها التي تحصل، فإن مخرجهم بهذا الرجل الذي سيبعثه الله عز وجل مخرجا للأمة. نفعني الله وإياكم بالقرآن العظيم، وهدانا لما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على نبيه الذي اصطفى. أما بعد، إن الذين قالوا أن المهدي هو استراتيجية
والكتاب الذين قالوا أنه لا مهدي بالكلية، ثم استدلوا بذلك ببعض العلماء الذين لا يعتد بقولهم، وببعض الكتاب الذين ليس لهم أصلا في الكتابة شيء إلا الصحف التي لمعتهم، إنما فعلوا الذي فعلوا عندما أحسوا أن هذا الزمان هو زمان خروج المهدي عليه السلام، فخافوا على ملكهم فبعثوا من يدافع عنهم في صحفهم ومجلاتهم، فأرادوا أن يصرفوا الناس عن نصرة الإمام المهدي عليه السلام إلى مشاريع ديمقراطية وهمية هلامية ورؤى من العقول ليس لها من كتاب الله عز وجل شيئا. لقد ترقى هؤلاء في محاربة مشروع الدين، فبعثوا العراقيل والشبه على الألسنة وصفحات بعض المتطفلين ومدعي العلم والخطباء مرورا ببعض علماء السلاطين، فرصوا صفوفهم ودسوا سمومهم، لكن وقاية المؤمنين الصادقين أذهلتهم، إذ وقفوا صفا واحدا يردون عن دين الله عز وجل ويحاولون عنه ليكونوا تحت ظل حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله. إن هؤلاء الناس الذين يسيرون على هذه المسيرة إنما هو خوفا من أن يخرج هذا الرجل العظيم المبشر به، وحسدا من عند أنفسهم عليه فعلوا ما فعلوا. وإن هذا الحسد ليس في هذا اليوم ووليد هذا اليوم، فقد كان في التاريخ مثل ذلك من قبل، حيث أنه لما حج هشام بن عبد الملك في عهد والده فطاف بالبيت ثم جهد أن يصل إلى الحجر الأسود ليستلمه فلم يقدر على ذلك لكثرة الزحام، فنصب له كرسي وجلس عليه ينظر إلى الناس ومعه جماعة من أعيان الشام. فبينما هو كذلك إذ أقبل عابد الحرمين عابد آل البيت الإمام زين العابدين علي بن الحسين رضي الله عنه وعن آبائه الطيبين الطاهرين، فطاف بالبيت، فلما انتهى إلى الحجر تنحى له الناس حتى استلم الحجر، فقال رجل من أهل الشام لهشام: من هذا الذي هابه الناس حتى استلم الحجر؟ فقال هشام: لا أعرفه، مخافة أن يرغب فيه أهل الشام. وكان الفرزدق الشاعر المعروف حاضرا فقال: أنا أعرفه، ثم اندافع فأنشد هذه القصيدة المشهورة التي قال فيها: هذا الذي تعرف البطحاء وطأته والبيت يعرفه والحل والحرم، هذا ابن خير عباد الله كلهم، هذا التقي النقي الطاهر العلم، هذا ابن فاطمة إن كنت جاهله بجده أنبياء الله قد ختموا، وليس قولك من هذا بضائره، العرب تعرف من أنكرت والعجم، كلتا يديه غياث عم نفعهما، يستوكفان ولا يعروهما عدم، سهل الخليقة لا تخشى بوادره، يزيله اثنان حسن الخلق والشيم، حمال أثقال أقوام إذا افتدحوا، حمال أثقال أقوام إذا افتدحوا، حلو الشمائل تحلو عنده نعم، إذا رأته قريش قال قائلها: إلى مكارم هذا ينتهي الكرم، يغضي حياء ويغضى من مهابته، فما يكلم إلا حين يبتسم، الله شرفه قدما وعظمه، جرى بذلك في لوحه القلم، من يشكر الله يشكر أولية ذا، فالدين من بيت هذا ناله الأمم، ينمي إلى ذروة الدين التي قصرت عنها الأكف وعن إدراكها القدم، من جده دان فضل الأنبياء له، وفضل أمته دانت لها الأمم، مشتقة من رسول الله نبعته، طابت مغارسه والخيم والشيم، ينشق نور الدجى عن نور غرته، كالشمس تنجاب عن إشراقها الظلم، من معشر حبهم دين وبغضهم كفر، وقربهم منجى ومعتصم، مقدم بعد ذكر الله
ذكرهم في كل بدء ومختوم به الكلم. إن عد أهل التقى كانوا أئمتهم، أو قيل من خير أهل الأرض قيل هم. لا يستطيع جود بعد جودهم، ولا يدانيهم قوم وإن كرموا. هم الغيوث إذا ما أزمة أزمت، والأسد أسد الشرى والبؤس محتدم. لا ينقص العسر بسطا من أكفهم، سيان ذلك إن أثروا وإن عدموا. يستدفع الشر والبلوى لحبهم، ويسترب به الإحسان والنعم. إن المكانة التي حظي بها آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم جعلتهم في مكان يحسد عليه. ثم المكانة التي نالها الإمام المهدي من خلال أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومن خلال قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: ملك الأرض 4 مؤمنان وكافران، فالمؤمنان ذو القرنين وسليمان، والكافران نمروذ وبخت نصر، وسيملكها 5 من أهل بيتي. هذه المكانة التي سيحظى بها الإمام المهدي عليه السلام وأهل بيته. قال الرسول صلى الله عليه وسلم أنه سيلقى تطريدا وتشريدا، فقد ذكرت في الأحاديث أنه يخرج فارا من المدينة، ويؤخذ آل بيته صغيرهم وكبيرهم، لا يترك منهم أحد إلا أخذ وحبس. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن أهل بيت اختار الله لنا الآخرة على الدنيا، وإنه سيلقى أهل بيتي من بعدي تطريدا وتشريدا في البلاد، حتى ترفع لهم رايات سود من قبل المشرق، فيسألون الحق فلا يعطونه، ثم يسألونه فلا يعطونه، فيقاتلون فينصرون. فمن أدركه منكم أو من أعقابكم فليأتي إمام أهل بيتي ولو حبوا على الثلج، فإنها رايات هدى يدفعونها إلى رجل من أهل بيتي يواطئ اسمه اسمي واسم أبيه اسم أبي، فيملأها قسطا وعدلا كما ملئت ظلما وجورا. إن هذا الحسد الذي ينتاب هذا الرجل هو نفسه الذي أتى لرسول الله صلى الله عليه وسلم. خرج الرسول صلى الله عليه وسلم مع عمه أبو طالب متجها إلى الشام، وعمره 12 سنة. فلما كان في الطريق نزلوا على إحدى الدير، فنزل على بحيرة الراهب، فخرج إليهم بحيرة، فقال له أشياخ من قريش: ما علمك؟ ما الذي أخرجك؟ أول مرة تخرج إلينا. فقال: إنكم عندما نزلتم بهذه العقبة ما رأيت حجرا ولا شجرا إلا خر ساجدا، وإنه لا يخر ساجدا إلا لنبي، وإنه لا يخر ساجدا إلا لنبي. ثم بعد ذلك جلس معهم، ثم صنع لهم طعاما، ثم دعاهم كلهم، فبقي الرسول عند الإبل. ثم قالوا له: بقي لنا غلاما، فقال: ائتوني به. فلما أتوه به نظر إليه فما زال يتفرس فيه، ثم قال: من أبوه؟ فقال: أنا أبوه، أي أبو طالب. قال: ما كان لهذا الغلام أن يكون له أبا. ثم بعد ذلك قال: إنه ابن أخي. قال: فهو كذلك. ثم نظر بين كتفيه فرأى علامة النبوة وخاتم النبوة، فقال: ارجع بهذا الغلام، لا تذهب به إلى الشام، فإن يهود لو رأته لقتلوه. وقال في رواية: فإن يهود قوم حسد، فلو رأوه لقتلوه. فرجع به عمه أبو طالب إلى مكة. وكذلك أنتم يا أهل اليمن، يا أهل اليمن والإيمان، أنتم أيضا ممن أنعم الله عليكم بالنعم وحسدتم عليها. الرسول صلى الله عليه وسلم جعل أنصار المهدي عليه السلام همدان وخولان وحمير، وأبدال أهل الشام، وعصائب أهل العراق، ونجائب أهل مصر. فقال: وهمدان وزراؤه، وخولان جيوشه، وحمير أعوانه. وهمدان كما تعلمون أنهم هم حاشد وبكيل. أنتم أنصار المهدي عليه السلام، فلذلك حسدوكم على ذلك، ولذلك كثرت الفتنة، فتجمع العالم جميعه على هذا البلد الطيب. الرسول صلى الله عليه وسلم قال: إني أحس نفس الرحمن من اليمن، إني أحس نفس الرحمن من اليمن. وقال: اللهم بارك في شامنا وفي يمننا.
قالوا وفي نجدنا، قال من هناك الزلازل والفتن، وفي رواية من هناك يطلع قرن الشيطان. ومما منه الله عز وجل على أهل اليمن أن المهدي عليه السلام سيكون موطنه اليمن، وإن كانت ولادته في مكة والمدينة. وذكر في الآثار أنه الخليفة اليماني الذي تفتح القسطنطينية ورومية على يديه، يخرج الدجال، وفي زمانه ينزل عيسى عليه السلام على يديه، تكون غزوة الهند وهو من بني هاشم. هذا الخليفة اليماني هو الإمام المهدي، وهو الذي يصلي بعيسى بن مريم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف أنتم إذا نزل ابن مريم فيكم وإمامكم منكم؟ وقال صلى الله عليه وسلم: ينزل عيسى بن مريم فيقول أميرهم المهدي: صل بنا، فيقول: ألا إن بعضكم على بعض أمراء تكرمة الله لهذه الأمة. وفي رواية أخرى: وتشتد الروم على العرب شدة فيقبل خليفتهم القرشي اليمان الصالح. وفي رواية أخرى: فهذا أول الملحمة العظمى، ثم يسيرون فينفر إليهم المسلمون، وخليفتهم يومئذ اليماني. كان كعب يقول: هو يماني وهو من قريش، ويقول: ما المهدي إلا من قريش، وما الخلافة إلا في قريش، غير أن له أصلا ونسبا في اليمن. هذا الأثر يبين لنا بأن المهدي عليه السلام له حسب ونسب في اليمن، رغم أن أصوله لآل بيت رسول الله من قريش. وفي رواية أخرى: على يد ذلك الخليفة اليماني وفي ولايته تفتح روميا وهو ملك بيت المقدس. وفي رواية أن همدان وزراؤه وخولان جيوشه وحمير أعوانه فينزل بوادي القرى في إزار ورداء، والإزار والرداء هي لبسة أهل اليمن، وهي بما تسمى اليوم المعاوز والمصانف وغيرها. إذن هل فهمتم الآن لماذا يحسدون أهل اليمن؟ ولماذا تدمر اليمن وتمزق ويثيرون الفتنة بين أبنائها وتعرض لأنواع النكال وتجتمع عليها أكبر الدول؟ لأن المهدي موطنه اليمن، وجيوشه وأنصاره هم أهل اليمن، وإن كان هناك أيضا أنصار غيرهم، لكن الأغلب من أهل اليمن يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم، ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون، ويأبى الله إلا أن يكون التقدم لأهل اليمن في أول الإسلام وآخر الإسلام. كان هذا الأمر في حمير، فانتزعه الله فجعله في قريش، ثم يعود إليهم أي إلى حمير. يأبى الله إلا أن يحقق قوله ويخوب أقوالهم ويكذب فالهم، وحل ما عقدوا وأبطل ما قالوا وتبر ما حشدوا، فاندحروا وانجحروا، ما هم إلا فارة في جحر ضب خربي، أشرقت رغم أنوفهم شمس ربي. فنحن أهل اليمن والإيمان والحكمة والإسلام لن يأخذ أعداؤنا منا إلا كما يأخذ السيل من الصخرة الصماء، ترتد عنها الريح الهوج خاشعة، وينثني كل وعل وهو كالحمل، دوت صيحات مشروع المهدي في الآذان، فتطايرت الأثقال. الحمد لله أتم النعمة على الأمة. أكبر الدول، لأن المهدي موطنه اليمن، وجيوشه وأنصاره هم أهل اليمن، وإن كان هناك أيضا أنصار غيرهم، لكن الأغلب من أهل اليمن يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم، ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون، ويأبى الله إلا أن يكون التقدم لأهل اليمن في أول الإسلام وآخر الإسلام. كان هذا الأمر في حمير، فانتزعه الله فجعله في قريش، ثم يعود إليهم أي إلى حمير. يأبى الله إلا أن يحقق قوله ويخوب أقوالهم ويكذب فالهم،
وحل ما عقدوا وأبطل ما قالوا وتبر ما حشدوا، فاندحروا وانجحروا، ما هم إلا ثارة في جحر ضب خرب، أشرقت رغم أنوفهم شمس ربي. فنحن أهل اليمن والإيمان والحكمة والإسلام، لن يأخذ أعداؤنا منا إلا كما يأخذ السيل من الصخرة الصماء، ترتد عنها الريح الهوج خاشعة، وينثني كل وعل وهو كالحمل، دوت صيحات مشروع المهدي في الآذان، فتطايرت الأثقال وانقسمت الأغلال، وانطلقت تميز الأذان من المكاء والتصدية والهذيان، تشرح الأحاديث والآيات وتطبق ما انطبق من الأحاديث على الأحداث من سمات، وتصلح ما أفسد المفسدون من صفات، وتحيي ما أمات وتميت ما أحيا، وتبني ما هدم وتهدم ما بني، ترفع الحدث وتدفع الخبث وترتق الفتق، وتقول جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. لم يزل فيها عبير الوحي، ما حاد عنه الشيخ أو زل العالم، أمة الإسلام ما زال على نهجها السامي رجال لم يناموا، والليل ولى والظلام تبددا، والركب يمم للهدى مع المهدي، على اسم الله سار يحدو الحادي، يبلغ القاصي والداني، إننا لن نحيد عن هذا الطريق حتى نبايع المهدي بين الركن والمقام أو نهلك دونه. حياكم الله يا أهل اليمن، وحيا الله أنصاركم وبياكم، وأبقاكم عوامل رفع لهذه الأمة، وحياكم وحيا الحيا منكم وجوها إذا انجلت تجلت في سماوات رفعة، كواكبها أخلاقكم والمآثر. يا رب حببنا في بعضنا فيك، وجنبنا الرياء والبطر، وكلنا النور الذي نهتدي بضوئه في ظلمات الحفر. اللهم إنا نحبه ونحب نبيك ونحب آل نبيك الطيبين الطاهرين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ويقينا صادقا ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يسرنا لليسرى وجنبنا العسرى. اللهم يسرنا لليسرى وجنبنا العسرى، واغفر لنا في الآخرة والأولى، واتخذنا من سادات الشهداء والعلماء، واحشرنا في زمرة المصطفين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء وخيبة الرجاء والفقر بعد الغنى والسلب بعد العطاء، ونعوذ بك من عضال الداء. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وخفف لوعاتنا، واقض اللهم ديوننا واستر عيوبنا واكشف كروبنا وحسن أخلاقنا ويسر أرزاقنا، وزدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، واعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا وارضنا، وألف على الحق قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا إليك وعرفنا بك، وأصلح ذات بيننا واهدنا إليك ودلنا عليك. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك ونبيك محمد وعبادك الصالحين، ونعوذ بك اللهم مما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد وعبادك الصالحين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا اللهم فيما رزقتنا وأعطيت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن اليقين ما تبلغنا به جنتك، ومن طاعتك ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم
اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم لا تهلكنا بالسنين، اللهم لا تهلكنا بالسنين، اللهم لا تهلكنا بالسنين. اللهم ابعث لنا قائدا ربانيا ينقاد إلى الله ويقودنا ويأمر بكتاب الله ويأمرنا. اللهم عجل لنا في الفرج، اللهم عجل لنا في الفرج، اللهم عجل لنا في الفرج.